يا ستي الكريمة، أنا أول يوم رح أعمل فريكة بالدجاج مع شوية شوربة مع زبدية تسقية. أنا رح ساوي أكلة رز مشان إذا سكتنا لبعض نكمل لبعض. سجلي عندك لكان بازيلا ورز. بازاليا ورز. ليكي تاني يوم رح ساوي شيخ المخشي وصحن مفركة فول. وأنا رح أساوي ملوخية، ها، ورح أسجلها عشان مطرمخة أنا ملوخية. ثالث يوم رح أعمل صينية كواج، شو رأيك؟ وأنا رح أساوي صينية معكرونة بالبشاميل. رابع يوم شو بدنا نساوي؟ شو بدك تساوي يا لولوش؟ شو بدك تساوي يا لولوش؟ أيوة قضي شوكي، عدنان بيموت عليها. خامس يوم شو ناوية تعملي؟ أنا رح أعمل هراب إصبعه وصحن ستي زبقي. معناتها أنا رح أعمل كبة لبنية. كبة لبنية، بس لينا ديري بالك منيح على الحشوة، مو تشل فيها شلف مثل رمضان الماضي. لا لك فكرة، أنا هالسنة ناوية أحسن طبخي أكثر من رمضان الماضي. أنا كاتبة عندي رح ساوي مقلوبة وقدامها أكلة زيت. بتعرفي طعمة تمك يا درسانة، أنا رح أساوي برغل فول. باليوم ال21 شو بدنا نطبخ؟ لفي يا برا. يا برا؟